مرحبا، هذه قناة سيسوسايك، طالب في علم النفس. أقوم بعمل فيديوهات حول الصحة النفسية وتحسين الذات. إذا كنت تشاهدني لأول مرة، أتمنى منك إكمال الفيديو، الاشتراك وتفعيل زر الجرس لمشاهدة كل ما يخص الصحة النفسية. الكثير منا تعرض أو سيتعرض لنوع من صدمة خلال فترة حياتنا، أحيانا نتخطاها من دون آثار طويلة الأمد، لكن بالنسبة للملايين منا هذه الآثار تستمر، مسببة أعراضا مرضية كالذكريات المتكررة، الكوابيس، وأفكار سلبية تتداخل مع الحياة اليومية. تعرف هذه الظاهرة باضطراب إجهاد ما بعد الصدمة، أو باختصار PTSD، وهي ليست عيبا شخصيا، بل أنها خلل يمكن علاجه في آلية بيولوجية معينة تتيح لنا التكيف مع المواقف الخطيرة. لفهم اضطراب إجهاد ما بعد الصدمة، علينا أولا أن نفهم كيف يستطيع الدماغ معالجة مجموعة واسعة من المآسي، كوفاة شخص عزيز علينا، العنف الأسري، الإصابة أو المرض، الإساءة، حوادث السيارات، والكوارث الطبيعية. هذه الأحداث تسبب شعورا بالخطر والعجز، مما ينشط نظام التنبيه في الدماغ المعروف باسم استجابة القتال، الفرار أو التجمد Fight, Flight and Freeze. عند تشغيل هذا المنبه، فإن أجهزة الغدة الكظرية، النخامية، والهيبوثالاموس تعمل سويا لإرسال الإشارات إلى الجهاز العصبي اللاودي، وهو شبكة ترتبط مع الغدد الكظرية والأعضاء الداخلية للمساعدة في تنظيم وظائف الجسم، مثل سرعة القلب، الهضم، والتنفس. تطلق هذه الإشارات تسلسلا كيميائيا يشبع الجسم بعدة هرمونات توتر مختلفة، تسبب تغيرات فيزيولوجية تهيئ الجسم للدفاع عن نفسه، وتؤدي إلى تسارع معدل ضربات القلب، التنفس، وحدوث تشنج في العضلات. حتى بعد انتهاء الأزمة قد يستمر ارتفاع مستوى هرمونات التوتر أياما، فيسبب شعورا بالتوتر، رؤية كوابيس، وغيرها من الأعراض. عند معظم الناس هذه الأعراض تختفي في غضون بضعة أيام إلى أسبوعين، كما تستقر مستويات الهرمون لديهم، لكن نسبة صغيرة من الذين تعرضوا لصدمة يصبح لديهم مشاكل مزمنة أحيانا تتلاشى لفترة مؤقتة ثم تعاود الظهور بعد أشهر. نحن لا نفهم تماما ماذا يحدث داخل الدماغ، لكن هناك نظرية تقول أن هرمون التوتر بين قوسين الكورتيزول قد يكون مسؤولا عن استمرار تنشيط استجابة الهروب، الفرار، أو التجمد، في حين تراجع وظائف الدماغ العامة تؤدي إلى عدد من الأعراض السلبية. تقع هذه الأعراض غالبا ضمن 4 فئات: أفكار تطفلية كالأحلام وذكريات الماضي وتجنب ذكريات الصدمة، المشاعر والأفكار السلبية كالخوف والغضب والشعور بالذنب، والأعراض التفاعلية مثل التهيج وصعوبة النوم. لا يعاني الجميع من هذه الأعراض بنفس القدر من الشدة. عندما تدوم المشكلة أكثر من شهر، فإنها كثيرا ما تشخص اضطراب ما بعد الصدمة. المورثات: الضغط العصبي الهائل والمتواصل، والعديد من العوامل الخطرة مثل الأمراض العقلية أو قلة الدعم العاطفي، من المرجح أن يؤدي دورا في تحديد من سيصاب بهذا الاضطراب، لكن السبب الرئيسي ما يزال لغزا طبيا. أحد التحديات الرئيسية للتأقلم مع اضطراب ما بعد الصدمة هو الحساسية ضد المسببات، المحفزات الجسدية والعاطفية التي يربطها العقل مع الصدمة الأصلية، التي قد تكون أحاسيس كل يوم، وهي ليست خطيرة بحكم طبيعتها، لكن ردود الفعل النفسية والجسدية قوية وسريعة. على سبيل المثال، رائحة نار المخيم قد تستحضر ذكرى الاحتجاز في منزل يحترق للشخص المصاب باضطراب ما بعد الصدمة، بحيث تعمل الذاكرة على تفعيل التسلسل الكيميائي العصبي ذاته كالحدث الأصلي، ثم تثير نفس الشعور بالذعر والعجز كما لو أنهم يعيشون الصدمة مرة أخرى. محاولة تجنب هذه المسببات، والتي يصعب توقعها أحيانا، قد تقود إلى العزلة، وستجعل المصابين يشعرون بالنقص، التهميش، وسوء الفهم، كما لو أن أحدهم ضغط زر الإيقاف على حياتهم بينما يستمر باقي العالم بالمضي من حولهم. إذا كنت تعتقد أنك قد تعاني من اضطراب ما بعد الصدمة، أول خطوة تقوم بها هي تقييم حالتك لدى طبيب نفسي أو مختص، الذي بدوره سيرشدك نحو العديد من المصادر المتوفرة. العلاج النفسي قد يكون فعالا جدا لاضطراب إجهاد ما بعد الصدمة، ولمساعدة المرضى على تحسين فهمهم للمسببات، كما أن بعض الأدوية تزيد إمكانية السيطرة على الأعراض. كما تستطيع ممارسة الصحة النفسية مثل التأمل والتمارين اليومية.
ماذا لو لاحظت علامات اضطراب ما بعد الصدمة لدى صديق لك أو أحد أفراد عائلتك؟ الدعم الاجتماعي والقبول والتعاطف كلها عوامل أساسية تساهم في شفائهم. دعهم يشعرون أنك تصدق روايتهم وأنك لا تلومهم على ردود أفعالهم. إذا كانوا منفتحين على ذلك شجعهم على طلب تقييم وعلاج. كان اضطراب ما بعد الصدمة يسمى الجرح الخفي، ذلك لأنه يأتي دون علامات جسدية ملحوظة، لكن حتى إذا كان الاضطراب خفي فلا يجب أن يكون صامتا. أعزائي المشاهدين، لقد سبق وعملت فيديو عن اضطراب ما بعد الصدمة، الاكتئاب والأدوية النفسية المضادة للاكتئاب، اضطراب ثنائي القطب وغيرها من الفيديوهات. إذا كنت مهتم فستجد الفيديوهات في القناة. إذا كنت تعاني من أي من هذه الأعراض أتمنى منك زيارة أخصائي الصحة النفسية لتشخيص حالتك. أتمنى ألا تقوم بتشخيص حالتك بنفسك، ومن هنا العلاج النفسي لم يكن أبدا شيء ينقص من قيمة الشخص، مثله مثل المرض الجسدي يأتي ويشفى مع زيارة الطبيب وتناول الأدوية البيولوجية أو الجلسات النفسية. أتمنى لكم صحة عقلية ونفسية جيدة. أراكم في فيديو جديد إن شاء الله. سلام.